الحب. ممكن اسال سؤال؟ طبعا سألي، بس ارجوك لا يكون سؤال صعب، اخاف الناس قاعد يطالعونا بعدين يقولون عني اني انا انسان مو طبيعي. تحبني ولا لا؟ تشوفين الورده هذه؟ اي، اشوفها. زين، شلونها؟ زينة. لا، مو قصدي يعني صحتها، لا، اقول يعني لونها، يعني ابيض، اصفر، ازرق؟ إيه. حمراء. اي صح، حمراء. والحين تشوفين الورده؟ اوي. اي. مو قاعد تغشمر وياك، قول لي صدق، تحبني ولا لا؟ افا عليك، احبك، انا اموت فيك. حبك خلاني يعني اشرب ماي، حبك خلاني اتنفس واستنشق الهواء. الله. حبك خلاني اكل غداء، حبك خلاني انام، يعني حبك خلاني انسان طبيعي. الله. إيه، احبك، اموت عليك. هدية. امك خلتني ما ادري ايش اقول لك، على قولتي ديدا، ما اقدر اقول لك تريري مع السلامه دروح. أيوة. ما اقدر اقول.